شلونكم؟ شخباركم؟ وهاي اليوم سويت شبكة مال صيد الصقور اللي هي تنشد على ظهر الحمامة. راح نلبسها الحمامة ونشوف النتيجة شلون تصير، لأن هاي أول مرة أسويها، بس الحمد لله والشكر انضبطت. ومثل ما تشوفون لبستها له، صارت تخبط. للعلم هاي أول مرة أسويها، اعطونا رأيكم اللي عندكم خبرة بهاي الشي، ولا تنسونا باللايك والاشتراك، وإن شاء الله ما تقصرون. طبعا هاي من الناس تصير شلون يلك، مثل ما تشوفون هذا السيور السود يصير عند جو الجنح وينشدن. خلنا نهده وشوف. شوف مثل ما تشوفون صايرة بهالصورة هاي، وإن شاء الله السنة على الصقور. المهم هي طبعا الونسة والرزق بيد الله، وفي أمان الله.